نقدم الاحترام للذين يضحون من أجلنا ويحفظون المقام. مسؤوليتنا اليوم أن نبقى متباعدين ونعيش مستبشرين. نرفع الخفاق أقرار يحمل النور المصفى. كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك. استمرار خصم 20% وصل عالية على تطبيق 5G واحصل على رابط 5G مجانا. واحصل عليها على تطبيق ماي اس سي. برافو عليك 35 مرة نعيد مشهد واحد، يعني ما راح نخلصنا بعد 35 سنة. هذا حبيب ما يحب اللف الدوران. أفضل جودة بأفضل سعر بدون لف الدوران، ومو بس في رمضان. استمتع بخصم 20% وسرعة عالية على تطبيق 5G واحصل على رابط 5G مجانا. واحصل عليه على تطبيق مؤسسي. ظريفة عائلتكم. شكرا يا فارسي. وعيت أنا ظريفين مشتاقين لأولادهم. سمعتها من يوم يتمنون لك العائلة أفرادها بعيدين عن بعض إنهم يجتمعون قريب. أنا بعد سمعت عزيزي يكون دوام الصحة لأفراد عائلتكم ولكل الناس. أنا سمعت الرسائل لما تطبيق الحياة مستقبل أفضل. يعني واحدة من الأشياء اللي أذكرها تبع يوسف نحيل صراحة الجيك لاينر هذه كانت الفضائي وقت الهلسل شاف اللاينات كذا يبغى لها شيء قاعدين نحاول نخرج يعني في أوفر بس هذه خلنا هو يصير ناقص في جيد طبيعية لا ناقص طبيعية تروح تصير سهلة